السلام عليكم، معكم يوميات عباس، ولا تنسى الاشتراك و like فضلا وليس أمرا. منا منا. تذكرت هذول جابوا بايسكل من سوق الجمعة هناك، بس فتحوا طايرة، بس هذوليك راح يروحون الولد. يلا ابراهيم، ما اشترينا بايسكل من سوق الجمعة، حلو. كلها يبوكونه. يلا مشينا، خلينا نقوم، يلا. يلا، انا اروح اجيبه وانت بطلع. لا، انا اجيب. يلا روح اجيبه. هسه الطاير ما هو، بس يلا خلينا نروح نلعب برا. لا، الطير ما هو. يلا، انا الطاير باكر الشدة. يلا. ولا تعال عاوني تدين هذا. يلا. مشينا، بس لا يجون هذول بس. هذا عنوان، هسه باكر نبيع بسوق الجمعة، يسوى سعره المليون، هي شي يجيب لنا. يلا، ايش دعوة مليون؟ 100، 200. يلا، هسه نصعد. لا، لا تصعد عمي. اه. لا شي. طبقنا انا، باكر نبيعها. يلا، طقة طقة. بسوق الجمعة باكر. اي طقة. يلا نمشي نروح للبيت، يلا امشي. يلا، انا حطب للبيت، حضر هناك قاعد، يلا. بايسكل وين؟ يا الله، بايسكل ما ادري وين، كله من وراك، انت ما قفلت من وراك، انت ما قفلت، هاي الباقي انت ما قفلت، انا كنت قاعد هناك، انا جيت وهاي ما ادري وين بعد كل يوم. يلا عنوان، بعد هسه شوي نروح نبيعها. يلا، شنو ثاني؟ يلا نمشي نبيعها. يلا. يلا. يلا نمشي خنبيعة، يلا نمشي. حرامات، وين نلقى الباسكيل؟ حرامات، وين نلقى الباسكيل؟ لقيتها وين؟ بالسوق، سوق، يلا. بس الباسكل وبينها انا قاسم من الفلوس. يلا، شو خلينا نقاسم. وين بعدين خليه يجوني المكتب. ايه، انا يلا نمشي نروح. يلا. ماشي. اقول لك بس لا يلاقونا هذول. ما يلاقونا، نمشي نمشي. وين يلاقينا؟ ما حد يلاقينا، شرف فاضي وبينه وبينه. هسه احنا سالفة البايسكل خنطيرها. يلا جابني. ما جابكم، انتم ليش وقت البايسكل؟ ما باقي. طيب يلا. طق حلوان، يعني لا. يلا نمشي عنوان المستشفى، يلا عنوان نمشي نمشي. ما خلوا البايسكل عني زرقت. حتى بطني، خرب بطني والله. على رقت ولا؟ ايه، زرقتها.